الزيت قال له اللي يبغي يتزوج يجي يدي عليا الزيت، يحمر الله وجهه. اسمعوا مليح، ها اسمعوا مليح. الزيت كانوا يهضروا على الزيت، راهم يهضروا على بوعكاز واش كان يدير بيديه. دوك تفهموا باش تكونوا فاهمين برك. صحيح. قال لهم الزيت، قال له اللي يبغي يتزوج يجي يدي عليا الزيت، يحمر الله وجهه. شوف كيفاش يضحك. نعطيك الزيت. الناس ما ولاتش تحشم. صاير. حنا بكري كنا نحشمو نهضرو هاد الصوالح. دروك راحت c'est parti anglais. C'est parti anglais. علاش لي الزيت يكبر لك العضو. لا لا، انت شحال تمشي ب la taille تيا؟ انا شحال لبست؟ 38 40. يسيشتي. رقيقة ما درنا والو. عندي وين نروح؟ يا يما على رقيقة ما نديرو والو. انت راك عريض، اديها رقيقة. بيلو هو 46 ودي واحدة 38، دوكم في زوج 44. وين واش من طوموبيل نجيب لكم؟ نجيب لكم تراكتور؟ واش ندير لكم انا؟ ولا 404 باشي؟ واش حبي وين حب واش حبيت تروح؟ خ على انت شحال تلبسي في la taille، مستوى ضعيف جدا. عباك ما زيدش نهضر عليك، والله ما زيد نهضر عليك، راني حلفت صاي. عباك لقيتني، عباك جبت لي الاشمئزاز في الحياة، جبت لي القنطة صح. شحال تلبسي في la taille وانت ما على بالكش بلي راك تحريشه، انت ما على بالكش بلي راك تحت السيطرة اوبرا، ما على بالكش بها نتايا، ماشي مشكل. شحال تلبسي ها؟ دروك راحت c'est parti anglais. علاش لي الزيت يكبر لك العضو. لا لا، انت شحال تمشي في la taille تيا؟ انا شحال لبست؟ 38 40. رقيقة ما درنا والو. عندي وين نروح بيك؟ ما عندها وين نروح بيها. معليش. باسل. وانت شحال دير؟ انا ندير. يدير. شحال فهمني. عريض. قال لي ندير وخلاها. يسمعوك الحيطة اللي توسوسولك. تاع الزيت ولا تاعش؟ لا تاع الزيت. ماشي عيب عليك، ماشي عيب عليك. تاع الزيت زعما تهضر على الاخر، ها؟ تاع الزيت ولا تاعش؟ واش نديرو بيك؟ ما تقنعش انت، فار ما تقنعوش، ومازالك تحل في فم. فريد ربحي عنده الحق، فريد ربحي expérience في هادشي. كي شافك قالنا ما درنا والو، لازم تجوز على الدوان. كاين المحكمة وكاين la douane، la douane فريد ربحي وقشيحه عباك شكون؟ عباك شكون قشيحه؟ انا ندير. شحال فهمني. قال لي ندير وخلاها. يسمعوك الحيطة اللي توسوسولك. تاع الزيت ولا تاعش؟ لا تاع الزيت. اسمع. نوضي شو نوضي؟ قالها نوضي. نوضي. هاي الظلمة فهمني شحال الزيت، شحال دير la taille. Je sais pas la taille ما على باليش. يا قلت لك نوضي نشوف شحال تاع الزيت. قالها نوضي. سخيخين. لا الاولى تبدا بالهضره normalement، من بعد نروحو في نوضي و نميزيري. Ça dépend. Ça dépend. 8 9 سنتيمتر. يا يما على 8 9 سنتيمتر. يا يما على 8 9. وين نروح نعيش انا؟ في غابة الامازون ولا بلاصة ما فيهاش ال réseau؟ 8 ولا 9. Point point point.